السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. توجور مع لي ريزو بايزيان. اليوم ان شاء الله بربي راح نشوفوا ليكزارسيس نيميرو 2. فوالا واش يقول سوا لي فاريابل بوليان A, B, C, D, E et F. Donc et soit leur table de probabilité suivante. Donc عندي هنا la probabilité de D égale à vrai égale à 0,2. La probabilité de B égale à vrai 0,7. La probabilité de E égale à vrai 0,9. وهنا عندي les tables de probabilité conditionnelle. Maintenant la probabilité de C sachant E, la probabilité de F sachant AC, la probabilité de A sachant B, D et E. Voilà. بنكري لو ريزو بايزيان تاعنا واش ندير؟ نبدا دائما بال لي طابل دو probabilité simple. معناتها هذو منا اللي انديكولي لي فاريابل انديبوندون. هذو دي فاريابل انديبوندون ولا دي نو سيباري اللي هي لا probabilité de D والبي والE. عندي بي دي او معناتها 3 نو سيباري. نحطهم هكا علاه باسكو ما عندهمش لي بارون تاعهم، ما عندهمش دي طابل دو بروبابيليتي كونديسيونيل. دونك ما عندوش طابل دو بروبابيليتي كونديسيونيل معناتها ما عندوش بارون، دونك راح نحطو وحده صح. من بعد نعاود نجي لهنا للطابلو الكبير هذا وين اللي هو لا بروبابيليتي دو A ساشون بي دي او. لا بروبابيليتي دو A ساشون بي دي او. لهنا كي نهضر على لا طابل دو بروبابيليتي كونديسيونيل نهضر على لي زارك اللي يربطوا لي ما بين لي كوز ولا كونسيكونس. معناتها لي كوز تاعنا اللي هما بي دي او والا هي لا كونسيكونس تاع هادو لي كوز همينا. معناتها ندير لي زارك تاعي عادي. هذه تبين لي بلي لا بروبابيليتي دو A ساشون بي دي اي او. فوالا. ومن بعد عندي لهنا لا بروبابيليتي دو سي ساشون او. هاي وين لا probabilité de C sachant E. وعندي la probabilité de F sachant AC, de F sachant A et C. فوالا هذه كيفاش ندير نكريي لو ريزو بايزيان تاعنا. فوالا دائما معناتها نعاود نذكر بلي ودي نبدا بلي طابل دو probabilité simple ومن بعد نروح للكومبوزي اللي هما لي طابل دو probabilité conditionnelle اللي راح يخرجوا لي لي زارك. بيان دونك في لا كيسيون الاولى واش عندنا كالكول لا probabilité de A égale à faux sachant E égale à vrai. واش نلاحظ لهنا عندي دو فاريابل اللي هو ال A égale à faux اللي هي نو A وعندي ال E égale à vrai اللي هي ال E. معناتها لا probabilité de نو A sachant E. لهنا واش ندير لا سوماسيون تاعي بالنسبه لي فاريابل اللي يخصوني. واش نلاحظ عندي قلنا عندي نو A وعندي ال E. عندي نو A وال E نو A وال E. دونك ال A واش عندها علاقه بالبي دي E. هاي وين عندي لا probabilité de A sachant B de E. دونك معناتها لازم ندير لي دو سوماسيون تاع لي دو فاريابل هذو هنا. فوالا هاي وين عندي البي دي معناتها نزيد هذو لي دو فاريابل تاعي ونكتب لا probabilité conjointe نتاع كامل لو ريزو بايزيان تاعنا ولا تاع لا بارتي اللي انا محتاجو. بالنسبه لهنا عندي تاع لا بارتي اللي انا محتاجو اللي هي لا probabilité de non A sachant B de E في probabilité de B في probabilité de D في probabilité de E على لا probabilité de E. فوالا دونك probabilité de E تروح مع ال E. هذه وين قلنا العلاقة هذه وين تاعش هي التيورم دو بايس. فوالا ال E تروح مع ال E ومن بعد نبدا ندير لهنا قلنا ندير لي ديستريبيسيون تاعي اللي هي البي ومن بعد الدي. هاي وين عندي البي ومن بعد كاين عندي لهنا بديت البي ومن بعد النون دي البي والدي ومن بعد البي والنون دي ومن بعد عندي النون بي مع الدي وعندي النون بي مع النون دي. دونك نحسب لي كالكول تاعي نخرج في لا probabilité de non A sachant E égale à 0,358. هذه كيفاش ندير ديستريبي لي probabilité صح. نزيد نكمل مع كيستيون زوجة اللي هي لو كالكول de la distribution de probabilité P de D sachant A égale à vrai ال B égale à vrai و C égale à faux و ال F égale à vrai. دونك بالنسبة لهنا عندي variable D لا probabilité conditionnelle تاعو هو بارابور لهذا. دونك لهنا دي راح يدي دو فالور يدي خطره فري خطره فو. معناتها لازم نحط لي دو فورمول تاعي خطره فري خطره فو صح. بالنسبه للفري اللي نسميها هي الان واش تساوي لي تولي تساوي لي لا probabilité de D égale à vrai virgule A égale à vrai B égale à vrai C égale à vrai à faux و F égale à vrai على لا probabilité هذه وين. دونك لهنا تساوي لي باسكو عندي لا probabilité conditionnelle تساوي لي لا probabilité conjointe على لا بارتي تحتاني اللي هو لي كوز هذوما.
فوالا. دونك بنفس الطريقه بالنسبه للزوجه اللي هي لا probabilité de D égale à faux sachant A égale à vrai, B égale à vrai, C égale à faux, le F égale à vrai. دونك تساوي لي نفسها. دونك هنا عندي زوج لي اكس، الاكس اللي متعلقه بالأ بالفورميل الاولى راح ندير لها لا سوماسيون بالاو. علاه؟ باسكو لهنا في الريزو تاعي عندي A B C D E F والاو لهنا ما عنديش، دونك راح نزيدو. فوالا. وبنفس الطريقه بالنسبه للاكس في الفورميل 2 كي نزيد لا سوماسيون تاع الاو معناتها خطره ندي نو او، يعني هنا ديت النو او ولا هنا ديت الاو، هنا ديت النو او وهنا ديت الاو. نحسب لي دو فورميل تاعي، نصب لي الاكس 1 تاع لا فورميل الاولى ايكالا 0.043 والاكس تاع فورميل 2 تساوي لي 0.2248. دونك الايكغيك شتي هي لا probabilité de A égale à vrai, virgule B égale à vrai, C égale à faux et F égale à vrai. دونك لهنا واش نلاحظ عندي A B C F A B C F. دونك نحتاج دو سوماسيون اللي هي لا سوماسيون تاع الاو ولا سوماسيون تاع الدي. دونك ندير لي دو فاريابل نتاوعي نلقى 0.2683. دونك لي دو فورميل تاعنا اللي هما 0.162 و 0.838. دونك هادو هما لي فالور تاع لا probabilité de D sachant A égale à vrai, virgule B égale à vrai, C égale à faux et F égale à vrai. دونك هنا واش قلنا كيفاش ندير نديستريبي لي probabilité. معناتها كاين حالات وين نحتاج اون سول فاريابل وكاين حالات وين نحتاج مثلا دو فاريابل نديرها. نزيدو نشوفو ان شاء الله بربي في لي فيديو اللي راهم جايين دوطخ بروبليم concernant les réseaux bayésiens.